بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآيات شيء الله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنوا به وشهد الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله السميع العليم. إن الذين قالوا ربنا الله اتخذوا الكتاب إن أتى أولئك فإنهم يؤثر الحكيم. ذلك ربي السبيل. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآياتنا الذين كفروا جهنم إنا لنراهما نسام الله وسمين. الله الذي يشاء من يشاء والله السميع العليم. إن الذين قالوا ربنا الله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر خلق الإنسان أن سوى أن سوى